السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة التكامل التقني. إن شاء الله النهاردة هنقول لكم إزاي نعمل باسورد لويندوز 10. تمام، بطريقة سهلة وبسيطة جدا. وده ويندوز 10 اللي هو آخر إصدار، اللي هو شهر 1 2020. تمام، لأنه مختلف عن الإصدارات اللي هي قبل كده. هنبدأ نقول لكم إزاي هنعمل باسورد لويندوز 10 بطريقة سهلة جدا. أول حاجة هنيجي على علامة الويندوز اللي هي في الأسفل دي كده، هبدأ أضغط عليها، اللي هي مكتوب عليها ستارت كده، وهبدأ أضغط عليها بالشكل ده كده. طيب بعد ما ضغطت على علامة الويندوز أو الشعار اللي هو بتاع ويندوز 10، هبدأ أضغط بعد كده على ستينج. تمام، اللي هي علامة الترس اللي هي الضغط، هضغط عليها بالشكل ده. طيب بعد ما ضغطت على علامة الضغط هضغط على اكونت. تمام، هضغط على اكونت بالشكل ده كده. بعد كده هضغط على سيجن ان اوبشن بالشكل ده كده. طيب بعد ما ضغطت على سيجن ان اوبشن هتظهر قدامنا الصفحة ديت. بعد كده هضغط على باسورد بالشكل ده كده، اللي هي علامة المفتاح اللي هي جنب علامة المفتاح دي كده، وهبدأ اضغط عليها. بعد ما ضغطت على باسورد هيظهر قدامنا المربع الصغير ده كده. هبدأ اضغط على ادد بالشكل ده كده، ومن ادد هنلاحظ ان هو دخلنا على الصفحة اللي احنا من خلالها هنعرف نعمل باسورد لويندوز 10. تمام. طيب انا على سبيل المثال اول حاجة هنيجي في اول مربع فوق وهبدأ اكتب الباسورد. طيب بعد ما كتبت كلمة الباسورد هبدأ اعيدها تاني في المربع التاني. تمام، بالشكل ده كده. طيب انا كده كتبت كلمة المرور في المربع الاولاني، وبعدين عدتها في المربع التاني. طيب تالت حاجة دوت اللي هو هتكتب اي كلمة، عشان لو انت نسيت الباسورد ممكن اللي انت تستعيد الباسورد من خلال الكلمة ديت. تمام. طيب انا هبدأ اكتب اي كلمة على سبيل المثال بالشكل ده كده. وزي ما احنا قلنا اول حاجة فوق اللي هي بتكتب فيها الباسورد، تاني حاجة بتعيد الباسورد، تالت حاجة او تالت مربع ده عشان لو انت نسيت الباسورد بتكتب فيه اي كلمة هتقدر اللي انت تخش على الويندوز بيها. تمام. طيب بعد كده هضغط على نيكست. بعد كده هضغط على فينيش. تمام، وبكده هتكون عملت باسورد لويندوز 10 بكل سهولة. تمام، يعني عند ما يجي الويندوز يفتح هيطلب منك الباسورد اللي انت كتبته. طيب لو انا عايز اشيل الباسورد تاني هيبقى بنفس الطريقة. هاجي على علامة الويندوز او الشعار اللي هو بتاع ويندوز 10 اللي هو مجرد ما اقف عليه كده بيكتب لي ستارت، وهبدأ اضغط عليه بالشكل ده. بعد كده هضغط على علامة الترس او الضغط بالشكل ده كده. بعد كده هضغط على اكونت. بعد كده هضغط على سيجن ان اوبشن. بعد كده هضغط على باسورد اللي هي علامة المفتاح. بعد كده هضغط على شنج، وهنا بيقول لك اكتب الباسورد اللي انت كنت عامله. تمام. طيب انا هبدأ اكتب الباسورد بالشكل ده. طيب بعد ما كتبت الباسورد بضغط على نيكست. طيب بعد ما ضغطت على نيكست هو جايب لك هنا المربعات تاني في حال لو انت عايز تغير الباسورد ده. تمام. طيب انا لو مش عايز اغيره خالص او مش عايز باسورد خالص هضغط على نيكست، وبعد كده بعمل فينيش. تمام، وبكده هتبقى انت شلت الباسورد نهائي. وده كان فيديو بسيط لشرح ازاي تعمل باسورد الويندوز 10 اللي هو اخر اصدار. تمام، وبكده هنكون وصلنا لنهاية الفيديو. واذا عجبك الفيديو اضغط لايك، وما تنسوش الاشتراك في القناة عشان تشجعونا اللي احنا نعمل لكم فيديوهات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.